تخيلوا معايا ان تيك توك ما غاديش يبقى في المغرب، وهذا خبر زوين بالنسبة لبزاف ديال الناس وخبر خايب بالنسبة للناس اخرين. هاد تيك توك هذا l'application اللي شفنا فيها بزاف ديال المشاكل، هل اللي كيطلب، هل اللي كيسعى، هل اللي كيشرب الجافيل، هل اللي كيخوي عليه البيض، شي امور ما كناش كنظنوا غادي نشوفوها في المستقبل حتى ولينا كنشوفوها حاليا. اللي خصك تعرف هو ان هاد تيك توك هذا مختلفة في اختلاف الدول. ملي كتمشي للمغرب راه كتلقى فيها كيشجعوا بزاف على شي حاجة سميتها القيم الاخلاقيه، وكتلقاو بعض المرات شي ناس كيديروا شي امور كتقول ويلي واش حنا عايشين مع هاد النوع ديال الناس. ولكن ملي كنمشي دول ديال اسيا خصوصا الصين كتلقى هاد الناس ديال الصين مختلفين علينا بزاف. علاش؟ كتلقى المحتويات اللي كيتعرضوا في تيك توك مختلفين على اللي كيتعرضوا في الدول الاخرين. تلقى هاد المحتويات اللي كاينين في الصين علاش كيدويو؟ اما كيدويو على التنمية الذاتيه، ال motivation، الخدمه، الانتاجيه، la productivité، يعني شي حوايج اللي كيخلي هذاك المواطن الصيني حتى لا تفرج.